انت كتقول لي راه الوداد غتخلعك هذا العام، نسيتي ولا شنو هو؟ وراه غتخلعك هذا العام حمزه، ما تكتبش. انا اللي كنت كتخلعك الوداد العام. الاشارات كاين شي حاجة تتخلع دابا، بانت شي حاجه؟ كاينه حمزه. كاينه والله كاينه. خويا تكذبوا على راسكم ياك، ولا كتصبروا راسكم ولا كتموتيفيو راسكم؟ انا شكون راسنا حنا؟ شكون راسنا؟ بلاتي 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 حمزه، دابا حكمتي انت. اما لو كنت هبط لارض الواقع اخويا نبيل راه ما كاين والو. لا دابا انت حكمتي عليهم في الماتش الاول حمزه، ولا كيتسناو؟ كيتسناو في الدورة. كنحلل الاداء ديالهم contre الماتش. كانوا مزيانين. point à la ligne. كانوا مزيانين. دابا انت كانوا مزيانين ما يخسروش. علاش؟ وراه انت راه خسرتي. حتى انا ما كنتش مزيان، واش انا كنت مزيان؟ ولكن مزيان، وصلنا لل poteau، وصلنا لل poteau حنايا، حنا ما كانش ال finition. يدوز لي انا نقول لك انا كي داير. دابا كنت مزيان، دابا كنت مزيان ما غنخسرش. دابا ديك الصبليون في 2010 اللي خسرت الماتش الاول ودات coupe du monde، هما كانوا خصهم يديروا بحال هكا ويمشيو بحالاتهم. ما بقاش دير هاد الاسقاطات هادو، ما تبقاش ديرهم ليا ديال النومانسيا مع البارسا الماتش الاول. انا جايك بزاف الامثله، انا جايك بزاف. اول ماتش ديال البارسا ربحاتو في الدور التمهيدي ديال الشامبيونز. وتا لاس بالماس عادت مع مدريد. والله العظيم سواء مدريد غادي تشامبيونز. مبابي ديالها كلشي ديالها وديك الشامبيونز. حنا دابا ومبابي كاع ما صيفها باش ينسجم وما نسجمش، ما مشاش للبحر مبابي باش ينسجم وباقي. علاش؟ عندنا خاصو الوقت. سير شوف الجمهور ديال مدريد واش تيقولوا على مبابي واش خصو الوقت، وعطينا الوقت. ولا الصحافة ديال مدريد واش كتقول على مبابي باقي خصو الوقت. سير بعد من لا pression مزيانه، بريسيو mais خص الوقت. الا انت ما باغيش تبريسي اخويا خليني نبريسي انا، انت ما شغلك فيا انا يا خويا. حمزه حمزه بغيتيني نشوف شي حاجة صاحبي، ما شوف حمزه داكشي اللي كاين والله تا قلت لك اخويا نبيل. عادي ولكن بلاتي بلاتي بامانه، سؤال بامانه، بامانه سؤال بامانه. انت كنتي كتسنى الوداد في الماتش الاول ديالها دير لك شي prestation كبيرة باش كلشي كتسنى، باش تسمى الوداد زعما كلشي كتسنى على حساب الهالة. الهالة هاله الرئيس ديالكم ما جابش لعابه صاحبي هاله ولا الله يعاوننا يعاونك اصاحبي، ما كتصاحبي تبروفوكا بحال هكا اصاحبي. والله انا كان تبروفوكا بحال هكا، اش داك على رئيس ديال الفرقة؟ حيت جبتي هاله. والله نقول لك على الهالة الاعلامية. الهالة الاعلامية صاحبي. انت سير من هذيك الخاويه خلي عندك هذيك الهالة، هذيك الهالة منك. هذه الهالة الاعلامية راه سببنا باش خسرنا كلشي تبعنا. الوداد غتخلعك، الوداد ما عرفتش اش غدير، الوداد غتطلع للتوقال وانت شتي البارح اصاحبي. شوف شوف حمزه بلاتي ال finale ديال بلاتي نبيل. شوف حمزه البارح كانوا حوايج ايجابيين. بلاتي لا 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 بالعكس، لا انتم اللي تديروا لي. لا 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 بالعكس والله العلي العظيم. وانت تقول شي حاجة ما كايناش حمزه. انا تندوي على الماتش ديال الوداد والماس. الماتش ديال الوداد والماس كانوا حوايج زوينين. وديك الهضرة ديال خلوها عندكم انتم. انا ما تنصبرش دابا في الماتش، انا شهر وانا تنصبر باش نشوف هذه الفرقة كي دايرة في ال terrain. ملي حنات الفرقة لل terrain ما لقيت والو، هذا هو الصبر عندي. سؤال بسيط، سؤال بسيط عافاك، سؤال هو النقاش ديال الوداد واخا خويا حمزة والله سؤال عادي. انت لحتي عليا الحجر دابا سير. سؤال عادي، انت كنتي من المدافعين على عادل رمزي ولا لا؟ معلوم معلوم. الماتش الاول ديالو خسر 2-0 في دونور. اوصل ال finale ديال السوبر ليغ. وراه كندوك على الماتش الاول. اسمع راه غيدير لك الدوري المؤتمر الاوروبي غادي ندير لك، واخا غادي ندير لك، راه نقول لك كنضحك كنضحك. هذيك كنت بغيت تقول هذيك، كنت بغيت تقول هذيك. خلينا عندك اخويا نبيل الله يرحم لك الوالدين. شوف انا نضرب ال logique دابا الماتش ديال الماس والوداد، حنا كاع متفقين، حنا كاع قلنا تنتسناو الوداد. الظروف اللي جا خدم فيها رمزي ماشي هي الظروف اللي جا فيها مكونة. رمزي جبتيه في ال préparation، ديتي ال coupe d'Arabe وطلبتي منه نتائج، ما عطيتيه حتى الوقت فين يبريباري. اسكت نتايا، اسكت اسكت. كان الاساس، كان باقي الاساس. اسكت. لا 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 خدتو ومورا coupe d'Arabe دخل ال super coupe. خدمة سهلة. لا لا كانت عنده خدمة اسهل من الخدمة اللي عند مكونة، لا مجال للمقارنه. حمزة الظروف اللي خدم فيها رمزي مع الرئيس يلاه تشد مع داك الشيء سهلة. سير سير صاحبي بحالك، سير بحالك، سير بحالك يا حمزة. خويا بقاش طينه والله الا بديت تسطا حمزة. ترى عنده عملود، عنده جبران، عنده راه قبل ما عنده كنتو كتقولي لي عندنا وعندنا وجبنا وفعلنا وتركنا وبيدرينيو، انت مالكم تتنساو ومورينا واللعيبة نسيتي ولا مايلولا ولا ما عرفتش سميتو هذا. مايلولا لعبه 5 دقائق ندمتيه، خليها يبان بعدا. بيدرينيو باقي، بيدرينيو يلا وضع صاحبته وجا دابا واحد جوج خاسرين دابا الله. ولكن تذبحوا بالتهم على بعضياتكم. لا لا ولكن تضحكوا علينا عباد الله اخويا نبيل. هادشي اللي كاين. حمزه رجعوا للماتش، رجعوا للماتش، الماتش ديال الماس والوداد كانوا فيه حوايج زوينين، كانوا فيه حوايج خايبين. شنو هو الحوايج الخايبين؟ حنا باش ما يصعبناش حنا باغيين نمشيو. لا انت شوف انا تضرب حنا شلينا هذا واحد خيار ظهيره هجومية. انا معاك. مفيد خايب ولا مفيد مزيان؟ لا صاحبي تفهم الهضرة اخويا نبيل، راك انسان ذكي تبارك الله واعي يا صاحبي. غياب اظهره هجومية اللي تقدر تطبق الافكار ديال المستوى ديال الافكار ديال المدرب على المستوى الهجومي، تعاونوا في الشكل الهجومي، تنعرفوا الافكار ديال السيد بلاتي ويخلقوا مساحات، ويخلقوا مساحات. خليه يجاوب اخويا، هادشي زوين انت ما بقيتش غندوي انا كاع. علاش ما يقدرش يخرج منهم هادشي اللي طلبتي دابا من هاد الاظهرة هادو؟ راه ما بانوش اصاحبي. راه اول ماتش دابا ضروري خرجوا في ذاك الملعب ديال النخل عاد. الدراري راه تنحللوا الماتش ديال الوداد والماس. علاش بغيتوني ندوي معكم في شي حاجة ديال العلم الغيب اصاحبي وغنقول لك راه مستقبلا تكون الوداد مزيانه؟ انا بغيت نشوف الوداد دابا، تشوف الوداد دابا دوي معايا على دابا صاحبي. ما بانش لك ما مزياناش حمزه؟ راه كون كانت مزيانه ما غتخسرش. وراه خسرت دقيقة 93 ولا ما عرفتش فاش خسرات. غياب مهاجم صريح. معاك ووسط الميدان مدافع ممكن غيحرر لك اللاعبين اللي كاينين في الاطراف ويخلق مساحات لراسو ولصحابو، ما كانش البارح. و milieu و milieu terrain ضعيف ما كله. كانش. صافي خويا نبيل، وانا ندير لك défense نقطة هنايا مزيان. ونقول لك هذا les excentrés عجبوك؟ شكون هو؟ les excentrés ديال الوداد، شادلي والناسي والريحي. راه قلت لك أونزو. لاعب واحد، راه لا ترجع على هضرتي اخويا نبيل، ركز معايا اخويا الله يسهل عليك. راه قلت لك نقطة الضوء الوحيدة في الوداد هجوميا هو داك الدري الرايحي، وجمعت وانا نسد الصنطه ديك القرب. الشادلي ملي دخل ما عجبكش؟ ما عجبني حتى واحد فيهم، ما عجبني حتى واحد فيهم. ما عجبك حتى واحد. واش ما عجبنيش اخويا، ما عجبونيش اخويا. حقك صافي، ما عجبونيش اخويا. بزز عليك. اللعابه اللي تفرجت فيهم dernièrement في الوداد في l'attaque ديال الوداد كاع لا. كيديروا كاع لا، ما عجبوكش صافي. صافي. حيد الصامبو. خذ براسك، انا دويت على المهاجمين اللي لعبوا في الوداد récemment اخويا، قوى من هذا الشيء بمليون درجه. هما جايين. صافي أخويا. شوف حمزه، بلا ما تعصب راسك، ما يعجبوك ماتش الجاي. المهم عطيو ال terrain هاد مزيان. la fierté الخاويه ديالكم اصاحبي ما فهمتهاش اصاحبي. هادشي هاد الهضرة اللي كنت خاصني نقولها انا، كان خصكم تقولوها انتم اخويا نبيل، ولكن انتم يمكن كتقولوا. لا حمزه، ولكن انت كتقول شي حاجة لا، انا وين فرقتي يا حمزة الله يهديك؟ واش نحكم على فرقه لعبت 90 دقيقة حمزه، تلعب الماتش الاول ديالها ما يمكنش ليا يا حمزة او وكل شيء جديد. شهرين هما تيلعبوا لاستيك. وصافي صاحبي، سير بحالاتك اصاحبي، بعد مني. الحبل راه مزيان، الحبل راه روكي كتلعب والله الحبل. تصوروا فيه. والكاو تيضرب في الكاو. ما يمكنش يا حمزة باقي OK، حكمتي انت، قيمتي ال rendement ديال الوداد في الماتش ديال الاول، خدمتي حنشتي فهمتي، برافو عليك مزيان، mais مازال غادي نشوفوا حوايج اخرين. تيهمنيش. حمزة حنا في دوره واحد. لا، ما قلتش لك انا حبس اخويا نبيل، هو قلت لك هنا ان هاد الاشارات اللي عطيتيني راه ضعيفة، راك بادي ميل، ما كاين والو. تاع هذيك القوة كاع اللي كنتي كدوي عليها من الاول اخويا نبيل ما فيها والو، فيها واحد 10 ولا 15%. ما يمكنش تلقى شي حاجة. المدرب ديالها اللي كيقولوا عليه احسن مدرب في افريقيا هو داكشي، ما كاين والو. انت مدرب ما عجبكش يا حمزه؟ ما عجبنيش الادارة ديالو المباراة ديال البارح اخويا سعيد، الله يرحم الوالدين. ما فهمتي كان بغيتي تقول، فهمتي كاش بغيتي تقول. شوف الايام بيننا مزيانه صافي، انت قلتي انتم كدويو على شي حاجة اللي في العلم الغيب، انا كندوي على وقائع، على شي حاجة اللي شفتها عينيا. انا ما قلتش لك. غير البارح. دابا بلاش نفرقوا، الله يرحم لك الوالدين اخويا حمزة، نفرقوا ما بين نطلعوا على بعضياتنا، حيت انت دابا كتشدنا من ديك، دابا انت نمسى خويا حمزة، كتشدنا من ديك الهضرة فاش كندخلوا نطلعوا كنقولوا كتخلعك هذه، كتشدنا منها باش طيحنا حنا كنطلعوا على بعضياتنا، mais انا ما كنتش كنقول كتخلعك. انا قلت عليها بالضبط. انا كنقول لك بان لا ديك النهار. كاميرا خفيه، الله يسير، الله يعاوننا يعاونكم. ارى يديك يا حمزه، ارى يديك يا حمزه، والله تغادي تخلعك الوداد. ضحكاتكم انتم هاد اللعيبة هادي. لا صافي واضحة. هذاك هو اكبر مريض كاين هنايا. انا الهضرة اللي كنقول ماشي كتعني بان الوداد ما غتخلعكش، لا راه كاين pourcentage كبير انها تخلعك وانت راه خايف، ولكن اللي كنبغي نقول لك بان اللعبة ديال فيها 5% انا هاد الساعة. انا ما نقدرش نجزم ليك، انا ما نقدرش نجزم ليك بان راه الوداد غتفشل ولا ناس انا اللي كنعرف واللي الهضرة اللي جاية من l'entourage ان السيد كيخدم، السيد واقف كي وكيخدم من نيتو، صبر عليه شوية. واحد ما كيخربقش، كيخدم وعنده خدمة خايبة، خدمة كبيرة ماشي ديال اي مدرب كيف بطوله. السيد اولا عنده الوداد، الوداد موراها ضغط كبير، موراها جمهور كبير، موراها صحافة، موراها اعلام، وعندك خدمة جذرية، يعني انت خصك تبني فرقه من الاول. وانا كنحترم هذا الكيان هذا كاع اللي دويتي عليه اخويا نبيل، هذاك الشيء علاش دويت بهذه الطريقة هذه. يعني انا في بلاصتو ما نعسش بالليل، نبقى نفكر، حيت ما عنديش ceinture، عندي جبران عملود راه هو عارف كيفاش الركائز. لا ما عنديش، انا كنبني يا حمزة، يلاه انا اللي غنصوب هادشي، انا اللي غنبني هادشي. هذاك اللي قلت يا نبيل، هاد مكوينه كون جبران باقي. لا حمزه، لا حمزه استمرارية. ولكن بلاتي حمزه، دابا هاد مكوينه هذا كون جا اللواط ولقى باقي عملود، باقي جبران، باقي عطية الله مثلا، باقي مازال في يديك انت اللي صيفطيهم. نعم تنقولوا ما فهمتش ايش دابا فهمني دابا كون لقيتي واحد اربعة الركائز، واش ما كانش بامكان ديالك تجي اللاعبين هادو اللي تدوي عليهم سعيد؟ على شكون؟ على جبران عملود. واش المشكل ديال الفلوس في الوداد؟ ياك جبتي روبيني. لا واش روبيني؟ وسير الله يعاوننا يعاونك، اسكت انت يا صاحبي، تنقز عندنا من تما يا جبران راه كيرابط الكوت ب 800 مليون، ملي تجيبها لي انت 800 مليون يلاه حيدوا بها المنع. فهمتي اش بغيت نقول لك اخويا؟ ولا انت بغيت حيت لا مزيان اللي جبت النقطة ديال لا تيشوف، غنقول لك علاش، غنقول لك علاش، حيت هذا الرئيس عنده واحد la vision اللي خصها، ماشي هو عنده vision، لا خصها تختلف على la vision ديال النصير، حيت النصير كيجدد الجبران ب 600 مليون ولا 500 مليون وكيخلي المستقبل في الله. يعني راه كيديك جبران، هذاك المستقبل اللي في الله فين دانا دابا؟ دانا لا فين دانا؟ دانا الجبران كيتسال 700 مليون للوداد ولا 900. جيبها لي انت اخويا حمزة. هذاك لانك جبران كان كيوصلك كل عام ال demi-finale finale، وكان يستاهل معاك titre ويستاهل هذاك العام. عام ولا دابا كدينا ال finale. معلومة صاحبي، علاش حنا غنحيدوا الجبران هذاك الشيء اللي دار مع الوداد اخويا؟ حمزة قلت لي ما مكونش. تنقولها ماشي ما قلت عنده مشاكل. عنده مشاكل ولكن ال potentiel ديالو مشاكل التكوين ديالو، مشاكل التكوين ديالو. ما كاينش تقول جبران. ولكن تقنيا ولا المسار الكروي اللي دوز جبران راه محترم. شاد ليه.